سببها ليش؟ اسالهم قول لهم ليش يا بلديه الدورة؟ اسالهم احكي وياهم. وين احكي وياهم؟ هم وينهم انا؟ من خلال هنا. وينهم هم؟